أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله ومن يدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه
فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم